الفيديو ان شاء الله غادي نهضر على اهم لي شابيتر اللي كيكونوا عندنا في الكونترول او ليكزام. مهم اهم حاجه سورتو كما بقاش عندنا بزاف د الوقت باش نعاودو نتريتيو الكور من الاول. اذا لا مهم الى عقلنا غير على هاد لي نوت اللي غادي نكتب دابا ان شاء الله، راه صافي، راه بحال 50% تاع الكونترول او ليكزام، راه اهم حاجه، راه ما يقدرش البروف يخرج لك عليهم قليل الا كان شي سؤال ديال الفهم، اما هادشي راه ما كيتزعزعش. مهم انا شفتو، راه كيف ما شفتو راه دايره شابيتر 2، دونك ما غاديش نهضر على شابيتر 1 حيت ما بغيتش نطول الفيديو بزاف، سورتو كو ديك الشابيتر كيهضر على دي ديفينيسيون فقط، صافي بحال جيولوجي، بحال ستركتورال، بحال غير دي ديفينيسيون للحفظ. ولكن هاد ننتقل للشابيتر 2 حيت فيها معلومات صراحه مفيده بزاف، هي والشابيتر 3. المهم اول حاجه هاد شابيتر 2 هي لا ستركتور اي لوريجين دو لونيفير. غنهضروا على اي حاجه كتخصنا لونيفير او كتكون ضمن هاد لونيفير. المهم اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هو مناش كتكون هاد لونيفير. كيف ما عارفين باللي اي حاجه عندنا خلق الله سبحانه وتعالى راه كتكون لا ماتيير، ولا ماتيير بدورها كتكون من دي زاتوم. المهم هاد لونيفير كيتكون دو ماتيير constitué de matière. هاد الماتيير كتكون بيان اورغانيزي، راه سبحان الله، راه ماشي الانسان اللي كيصوبها، راه الله سبحانه وتعالى اللي كيصوبها، اذا راه تكون في احسن صوره. كيكون عندنا سو فورم ديتوال دو بلانيت دي زوتر اوبجي، حتى هي بدورها كتكون اورغانيزي. المهم من بعد غادي نعرفوا شنو هما هاد لي زوبجي. وكيكون هاد لي زيتوال وهاد ماتيير كامله كتكون اون ستركتور امبواتي لي زان دون لي زوتر، مداخله بعضياتها. ومن طبيعه الحال راه لونيفير راه هو اكبر حاجه، كيكون انفينيمون غرون. هادي راه عارفين زعما بلا ما نحتاج نحفظوها. وهاد لونيفير كيف ما قلنا كاركتيريزي بار سون ايمونسيتي سيتادير الضخامه، راه ضخم بزاف. سامبل كوم ان انسامبل هوموجين اي ايزوتوبي. ما عرفتش انا علاش هاد المعلومات كتبتهم هنا، حيت زعما من بعد عاد نلقاوهم وغادي نتريتيوهم. المهم غادي نهضر عليهم. عندنا هنا واحد unité astronomique. L'unité astronomique هي la distance entre la Terre et le Soleil. Le Soleil. Pardon. واللي كتساوي لنا 1.49 في 10 أس 8 كيلومتر. المهم هادشي غادي نحتاجوه في داكشي ديال الكالكول، حتى هو كيتحط في ليكزام، بالاخص كيتحط في الكونترول. وعندنا هاد الرمز ديال ال هي لاني لوميير اللي كتكون حتى هي عندنا كبيره بزاف، اللي هي واحد لا ديستانس اللي كتساوي لنا 9.47 في 10 أس 12 كيلومتر. المهم ها هما الرمز ديال كل وحده فيهم. المهم دابا غادي نفوتو لي كومبوزيسيون. كيف ما قلنا قبل، لا ماتيير كتكون دي زاتوم. لي زاتوم كيتكونوا راه حنا عارفين، راه قريناها في لا باز ديال الشيمي، كيكون عندنا لي بروتون لي نوترون اي لي الكترون. بون هاد الماتيير كتكون من لو نوايو، اهم حاجه دي الكترون. لي الكترون في هاد لو موديول او في هاد العلم، في هاد لا سيونس كيتسمى لنا لي ليبتون، ولي بروتون ولي نوترون كيتسموا لنا لي زاردون. هاد لي زاردون كيكونوا ملي كنقسموهم كيتقسموا، اصغر جزء فيهم كيتسمى لنا كوارتز، اللي هو هذا. لي زاردون سون ديفيزي اون انفيرم بارتيكول كتسمى لنا لي كوارتز كيو ماجيسكول. وهاد لي كونستيتيون ديال لونيفير كيكون ايزو دو لاسامبلاج دو 3 بارتيكول، كيف ما قلنا لي نوترون لي بروتون لي الكترون. وهاد لو نومبر ديال لي زاردون ولي الكترون كيختلف لنا من اتوم لوحده اخرى. هاد المعلومات كنضر حنا ديجا عارفينهم. دابا غادي ندوزو لي ديمونسيون. خصنا نعرفوا باللي في لونيفير 78% كتخص ليدروجين، و21% كتخصنا الهيليوم، وديك لو ريست اللي هو 1% متعلق لنا بلو طابلو دو مونديليف. هاد لو طابلو راه حنا من بعد عاد غادي نتصادفوا معاه، وان شاء الله لا تصادفنا معاه نيت في هاد لا فيديو نقدروا نهضروا عليه. غادي نفوتوا دابا غادي نعرفوا لي ديامتر ديال كل بروتون تاع الالكترون
المهم عندنا لو ديامتر ديال لو بروتون، هنا استسمح غير غلط، ديال لو بروتون هو 10 أس ناقص 15 متر، وديال الالكترون هو 10 أس ناقص 18 متر، وبالنسبه للالكترون عنده 10 أس ناقص 10 متر دو نوايو. وخصنا نعرفوا باللي الجالاكسي نوترو جالاكسي بلي لو جالاكسي تاعنا اللي هي المجره اللي هي لا فوا لاكتي، درب جو بونس شنو هي بالعربيه، هي دربو تباناتي وقيله بحال هكا، كتكونتيان اونتر 200 و 400 مليار ديتوال. راه رقم خيالي تاع لي زيتوال، و هادي سي با لا بين زعما ناخدوها، راه عادي ماشي شي حاجه. ودابا غادي نشوفو structure et l'origine ديال l'univers. عندنا l'univers présente des structures à tous les niveaux emboîtés كيف ما قلنا في ديك لا بارتي اللي فاتت، les uns dans les autres, dont les éléments sont en mouvement perpétuel à l'intérieur du noir. شنو كنقصدو بهاد لو موفمون؟ هاد لو موفمون زعما راه واحد الموفمون ما كيتسالاش، راه ما كيتسالاش نهائيا، كيدور toute la vie هاد لو موفمون نهائيا à l'intérieur du noir. كيف ما عارفين باللي عندنا l'univers راه كيكون راه هو ظالم، راه غير لو نوار l'univers. وعندنا لي ساتيليت. دابا في هاد الباراغراف بغيت نهضر غير على العلاقه ما بين لي ساتيليت، لي بلانيت، لي زيتوال، لي غالاكسي. وهاد هاد الغومارك راها مهمه بزاف حتى هي خصنا نعرفوها. المهم لي ساتيليت اوتور دي بلانيت، نقصد بهم ديك الاقمار الصناعيه، راه ضروري غادي تكونوا سامعين بهم. الاقمار الصناعيه، الاقمار كيكونوا اوتور دي بلانيت، وهاد لي بلانيت بدورهم او اوتر اوبجي كيكونوا اوتور دي زيتوال، وهاد لي زيتوال كيكونوا مجموعين غروبي اون غالاكسي، وهاد لو ديامتر ديالهم كيكون هو 10 على بويسونس 5 اني لوميير. وبالنسبه لهاد لي غالاكسي تا هما كيكونوا غروبي اون اما غالاكسي. اما غالاكسي هي بزاف ديال لي غالاكسي، اما غالاكسيك اللي كيكون الديامتر ديالها هو 5 في 10 أس 6 اني لوميير. هذيك راه غير غلطه فيها داك الديامتر. وهاد لي زاما غالاكسيك كيكونوا سون غروبي اون سوبر اما، لو ديامتر ديالهم كيكون هو 10 أس 8 اني لوميير. وبالنسبه للونيفير شنو هو لو ديامتر ديالو؟ هو 10 أس 9 اني لوميير، راه كبير بزاف. كون كتكوننا دي زيبر اما، كتباننا كوم ان غاز ايزوتوبي هوموجين. ودابا غادي نهضروا على واحد الظاهره اللي راه معروفه بزاف، ديروا غير في يوتيوب لو بيك بانك وغادي يهضروا عليها. لو بيك بانك هو واحد الانفجار كان وقع لنا. البيك شنو هذا البيك بانك؟ هو واحد الانفجار وقع لنا في اول لحظات ديال التكون ديال هذا اليونيفير. المهم باختصار هو واحد ليكسبلوزيون originelle image exprimant l'expansion de l'univers dans les premiers instants de son existence. Son R, pardon. بالنسبة les étapes principales ديال التكون ديال هذا اليونيفير، عندنا لير ادرونيك، وعندنا لير ليبونتيك، وعندنا لير راديو اكتيف، وعندنا لير ستيلير و غالاكتيك. هاد لير ادرونيك كتميز لنا بالتكون ديال اول حاجه اللي هما لي زاترون هما اللي كنا قلنا اللي هما لي نوترون لي بروتون، اللي لها من الاسم ديالها راه باين منين كتميز باش كتميز اللي هما لي زاترون. وهاد المرحله الثانيه بلي زيليكترون لي نوايو، وهاد الثالثه بلي زاتوم. ومن بعد عندنا لير ستيلير و غالاكتيك، بطبيعه الحال كيكون فيها لي غالاكسي ولي ساتيليت اكسيتيرا. وغادي ندوزو لواحد لو سيستيم اللي هو لو سيستيم سولير اللي كيتكون من اون ايطوال، كيتكون من لو سوليي و 9 بلانيت. هنا 9 بلانيت، وكذلك من ديك لا سانتور داستيرويد، ومن دوطرو éléments de taille plus petit.
taille plus petit. وكيكون هاد لي بلانيت بدورهم راه كيتقسموا، كاين لي بلانيت تيلوريك وكاين دي بلانيت جوفيان. لي بلانيت تيلوريك اللي هما ميركور وفينوس ومارس ولا تير. وهاد الفينوس كيشبه لنا الارض ressemble à la terre. باش كيتميزوا كذلك كيتميزوا بكونهم عندهم واحد دونسيتي قويه بزاف وكيكونوا ستركتوري اون كوش. وبالنسبه لي بلانيت جوفيان اللي هما لي بلانيت جيونت سيتادير ديك العملاقه، عندنا فيها جوبيتر وعندنا ساتورن وعندنا اورانوس ونبتون. وبالنسبه لا دونسيتي ديالهم كتكون ما بين 0.7 و 1.5 وكذلك كتميز بكونها ريش اون هيليوم l'hydrogène. وعندنا des objets de petite taille. le diamètre ديالهم كيكون ما بين 200 حتى ل 2600 كيلومتر دو diamètre، راه كبير. هما بالمقارنه واخا لو diamètre ديالهم كتبان لنا حنا كبير، ولكن بالمقارنه مع داكشي اللي كاين في لونيفير الاخر، داكشي الاخر اللي كاين في لونيفير راه كيبان صغير بزاف. كاين دي لي ساتيليت، كاين لي سانتور داستيرويد اللي كاينين اكزيرس اونتر مارس اي لا تير. وعندنا دي كور انفيريور ا 200 كيلومتر، وعندنا دي كوميت ميتيوريت، وعندنا دي بوتي ساتيليت. هادو غادي نديفينيهم في لا بارتي الجايه ان شاء الله. وعندنا هاد لي بلانيت غرافيت autour du soleil suivant des orbites circulaires à l'exception de Mercure et de Pluton. هاد les orbites et des autres planètes définissent un disque, le plan écliptique perpendiculaire à l'axe de la rotation du soleil. هادو معلومه خصنا نعقلوا عليها مزيان. هاد لا لوا سي با لا بير، ماشي شي حاجه مهمه. هاد القضيه هنا في هاد الكالكول دابا المهم دابا بقينا ندير شي فيديو ان شاء الله نهضر على هاد لي كالكول، حيت راه كاين بزاف اللي كيكونوا، راه كاين بزاف ديال لي كالكول حتى هما كيكونوا في ليكزام. اتونسيون راه كيكونوا في ليكزام. هنا عادي هنا في هاد لا كالكول شنو درنا، حنا عندنا العلاقه ديال عندنا اكس اللي هي واحد لا ديستانس كتساوي لنا لا فيتيس فوا لو طون، وبغينا نخرجوا ديك لو طون درنا ديك لا ديستانس sur la vitesse. La distance هي ديك l'unité astronomique، وعلى ديك la vitesse de la lumière اللي هي هادي صافي خرجت لنا هكا. ومن بعد عندنا واحد لا لوا حتى هو اللي كيسمى لنا لا لوا 3e لوا دو كيبلر، اللي كيمكننا اننا نحسبوا ديك لو رايون اوربيتال دون بلانيت دو سيستيم سولير اللي هو تي او كاري سور ا او كاري. تي اللي كتكون هي واحد لا كونستانت، دونك تي هو البيريود و ا هو ديك لو رايون اوربيتال. مهم هذه واحد العلاقه راه كتستعمل بزاف. هاد لي كالكول خصني نهضر عليهم في فيديو واحد اخر حيت ما بغيتش نطول الفيديو بزاف. هادو دي ديفينيسيون خصنا نعقلوا عليهم مزيان حيت كيتحتاجوا. مهم كاين هيليس بوز اللي هي كتكون واحد لا ليميت دو لاكسيون دو شون ماغنيتيك سولير. عندنا واحد لا سانتور دو كويبر هي واحد البلوك دو نيج. عندنا نياج دور اللي كيكون عندنا سو تروف ا 50 اني unité astronomique contient des roches et des blocs de glace, astéroïdes, des comètes, etc. عندنا لو سيستيم سولير راه حنا هضرنا عليه اللي كيتكون من لو سولي ولي بلانيت. دابا حنا هضرنا غير على لو سيستيم سولير وهضرنا على لي بلانيت، دابا نهضروا على لو سولي اللي هو اهم حاجه كتميزنا ديك لو سيستيم. كيف ما هاد لو سولي هي واحد لون دي 200 entre 214 milliards d'étoiles qui constitue اللي كتكون لو جلوب تاعنا. ما تديوش على التخربيق، ملي كنكون كنخدم صراحه كنكون في اي بلاصه كنكتب. مهم لا تمبيراتور عندنا الفرق، عندنا لا تمبيراتور ديال لو سونتر وعندنا لا تمبيراتور اللي كتكون عندنا في لا سورفاس. في لو سونتر كتكون عندنا 14.6 كيلفن، وعندنا لا سورفاس اللي هي 6000
كتكون 6000. ولا ماس هي 1.2 في 10 أس 30 كيلوغرام اللي كتمثلنا واحد النسبه ديال 99.36% من لو سيستيم سولير. باش قلت لكم بلي لو سولي هو راه اهم حاجه في لو سيستيم سولير. بالنسبه لو ديامتر ديالو هي 1.39 في 10 أس 6 كيلومتر. راه هاد لي ديامتر داكشي راه كاين اللي ما كيركزش عليهم، ولكن راه خصهم يتحفظوا ضروري، حيت بالنسبه لديك الكالكول اللي كيتحطوا سواء في الاكزام ولا في الكونترول راه ما كيعطيوكش، راه كاين شي ما كيعطيوكش شحال كل وحده شحال كتساوي. راه خصهم هما يتاكدوا بلا راك عارفاهم. راه بالنسبه حتى للغايون داكشي راه ما كيعطيوكش. راه فيت اتونسيون. عندنا لا ديستانس اونتر لو سولي اي لا تير اللي هي قلنا لونيتي استرونوميك، راه ديجا هضرنا عليها. وعندنا هاد لو سولي كومبوزي كتكون من ديدروجين 70% ديال الهيدروجين، 28% ديال الهيليوم، وديك لي دو ريست بور لي ريست دي زاتوم. هادي سي با لا بين نعقلو عليها، انا كنهضر غير على داكشي اللي بصح محتاجينو وصافي. هاد المعلومه حتى هي مفيده. لو سولي كتقول هاد لا رومارك كتقول بلي لو سولي exerce une grande force d'attraction sur les planètes du système solaire pour les maintenir en orbite. دابا ديك لي بلانيت اللي كيدوروا لنا على ديك لو سولي راه ضروري ديك لو سولي هي اللي عطيهم واحد القوه، بحال كاينه واحد القوه ما بينهم، ما بين لو سولي وما بين ديك لي بلانيت، بحال كيتجاذبوا، بحال شي حاجه بحال هكا داتراكسيون، باش تخليهم كيدوروا في نفس المسار، واحد ما يخرج على واحد، بحال باش ما ينحرفوش، كتمارس عليهم واحد القوه. خصنا نعرفوا بلي لو سولي tourne sur lui-même avec une période d'environ 27 jours terrestres et se déplace avec une vitesse de 240 km par seconde dans la galaxie. بون هادشي بلا ما نهضروا عليه. هاد لي كالكول كيف ما قلت لكم خصها شي فيديو بوحدو، حيت راه فيها ما يتقال صراحه. هادو دي périmètre d'un cercle ولا surface d'un cercle، حيت هادو كيتحتاجوا حتى هما بدورهم كيتحتاجوا. وراه ديك الساعه راه ما طلبش من البروف تقول له بروف شنو هو البيريمتر دان سيركل ولا شنو هو surface d'un cercle، راه خصنا نعقلوا عليهم. لا البيريمتر راه هو المحيط اللي هو 2 بي ار، ولا surface اللي هي المساحه بي ار او كاري. هضرنا على لو سولي. دابا نمشيو لا تير. لا تير هي لا 3e planète du système solaire et se situe entre Vénus et Mars. C'est la seule planète qui bénéficie de toutes les conditions nécessaires à la vie. هي اللي كتستافد وهي اللي كتوفر جميع ديك لي كونديسيون تاع لا في، اللي كاين لو اللي لو سواء ليكيد او غاز او سوليد. وحتى هاد المعلومات خصنا نعقلوا عليهم ديال بصح، حيت انا عاقله كانوا تحطوه في الكونترول العام اللي فات اللي كيخصو لنا لاتموسفير. بون لاتموسفير بحال المكونات ديالو مناش كيتكون. لاتموسفير elle possède un atmosphère contient O2 nécessaire à la vie, contient la couche d'ozone هادي ما كملتهاش c'est pas la peine. Avec les océans empêche les fortes variations de la Terre entre le jour et la nuit. Ou كذلك permet le maintenir de l'eau, c'est-à-dire l'évaporation, condensation, précipitation. Ou كذلك permet le phénomène du jour.